السلام عليكم. عملية التعقيم شملت 8 مزارع تابعة لبلدية عين تموشنت، 8 مزارع بالشراكة مع تعاونية الحبوب. هي عطاتنا الجرار، البلدية هي دعمت بالأدوية. المزارع هي بن مبارك، بن هادف، صندرو، يعني كل les fermes اللي تابعين بلدية عين تموشنت. شكرا. غادي تعقم مزرعة هذه. شكرا شكرا. مبادرة قمنا بها خاصة بجميع سكان الريف، وإن شاء الله هذه غادي تعم إن شاء الله كاع المزارع تاع عين تموشنت، وإن شاء الله ربي يبعد عليها البلاء. شكرا. السلام عليكم. زوج خدامه راحوا في حنا كتعاونية الحبوب وتعاونية الحبوب رانا متطوعين متجندين، وهي اوامر هذه جات من عند مدير التعاونية نشكروه، راه قايم بالواجب وراه يعني فهمنا كاع الامور باش نديروا حنا التامين في هذه التظاهرة كنا ان شاء الله نقضوا على هذا الوباء وهذا الشيء اللي راه صراحة أثر على الأمة الإسلامية والعالم ككل. وحنا رانا كطرف صغير متجندين وواقفين إن شاء الله بالعتاد والبشر كي نقضي على هذا الوباء إن شاء الله، ونكونوا يد وحدة وما نرقدوش وما نقعدوش متهاونين، خاطر هذا مرض خطير. وإن شاء الله كي نديروا اليد في اليد ونديروا الأوامر ونطبقوا كل ما التعليمات نوصلوا إن شاء الله للهدف، وهو القضاء على هذا الوباء إن شاء الله. اروح من الضل عبد عبد، ولي هنا الضل، ولي ولي هنا. سيدي الناصر، سيدي الناصر، الله يريح، الله يريح. فوت هذا فوت. سيدي الناصر. ارواح ارواح ارواح. ارواح ارواح. نعم. المسافة رامي هذو المسافة.